تعالوا نعمل حاجة حلوة سريعة وجميلة وبيحبوها الصغيرين والكبار. هنعمل بانكيك سريع جدا، ومن الحاجات اللي مش بتاخد وقت، بتتحضر في 10 دقايق، وهتقدميها بقى مع ايس كريم، مع صوصات، مع فاكهة زي ما انت حابة. في بولة هننزل ببيضتين بدرجة حرارة المطبخ، وهننزل عليهم بكوباية الا ربع من السكر البودرة، ولو هتستخدمي سكر حبيبات هتنقصي من الكوباية الا ربع معلقة. هننزل عليهم برشة من الملح وربع كوباية من الزيت. هنقلب بقى كويس قوي، وهنحط معلقه من الخل وفانيليا جويريه طبعا، لان دي وصفتها المفضله فهي اللي واقفه عماله بتقلب. معلقه كبيره من الزبادي، يعني نص علبه، وعليها نص كوبايه من الحليب، وممكن تستغني عن الحليب وتعملي الوصفه كلها بزبادي او العكس. كوبايه من الدقيق طبعا، واحنا بنقلب كده بعد ما قلبنا البيض والمكونات كلها مع بعض لحد ما السكر داب، نزلنا بكوبايه من الدقيق، وبعد كده نزلنا بنص كوبايه كمان من الدقيق، ومعاها معلقه من البيكنج باودر. قلبنا كويس قوي لحد ما الدقيق اختفى، بس برضو نزلت رجعت عديتهم على مصفى لان جويريه هي اللي كانت بتعمل معايا. وفي طاسه بقى على النار، نار متوسطه، دهنتها اول مره بس دهنه من الزيت، وكنت فضيت الخليط في ازازه من ازايز الصوصات، ونزلت بيه زي ما انتم شايفين. عملت كده احجام على قد ما اقدر متساويه. ممكن لو مش عندك الازازه في اكياس تلاجة او بالمعالق اللي هي الاكواب المعياريه دي الصغيره، تقدري عشان تعايري يكونوا نفس المقاس كلهم. اول ما الفقاقيع اللي فيها دي بتحس ان لونها بقى فاتح، بدأ باين فيها اللون الذهبي من تحت، ان هي لونها اتغير من تحت، هتبداي تقلبيها تاخد لون على الناحيه التانية، وخلاص تبقى جهزت معاكي. اما التقديم بقى تقدميها زي ما انت عايزه اقولك ممكن تقدميها مع فاكهه كده، وتحطيها كمان في اللانش بوكس المدارس، حلوه قوي، تبقى فكره جميله، تحليه حلوه ومفيده. ولو عجبكم الفيديو لايك وتعليق حلو ومشاركه للفيديو، وقولولي الفيديو وصل لحد فين وبتشوفوه من انهي بلد.